باشا حضرتك انت ليه مضيت استمارة التمرد على الرغم ان انت معاك كارنيه حزب الحرية والعدالة؟ لان بصراحه معترض على السياسات بتاعت البلد، على اخوانه الدوله. مش عاجبك سياسات مرسي؟ لا، مش عاجبني السياسات بتاعته. تمام، يعني انت مقتنع كمان بان مرسي لازم يتسحب منه الثقة؟ طبعا لازم اسحب منه الثقه فعلا. تمام. طب كلمة تقولها بقى لكل الشباب اللي شغالين في تمرد والناس برضو اللي لسه مقتنعة بمرسي؟ ادعو جميع الشعب المصري ان هو يساند حركه التمرد لسحب الثقه من محمد مرسي، لان رئيس غير جدير ان هو يحكم مصر.